فهمتوا؟ Les clips كذا من هيك les mèmes غير نخلطوها. اصبر شوف، اصبر نورو لهم هنايا واش نسواو هنا في الجزائر. ها رانا depuis 2014 مازال ما وليناش هنا معروفين في الجزائر، اما لا غير نطغاو. قول لهم هاي خويا ارمين اجوتي في اصبر تشوف، اصبر كي ريمكا c'est ça ريمكا. السلام عليكم، قصة نجاح ان شاء الله نكونوا هنا تاني كرا من قصة نجاح. ريم اصبر تشوف ريمكا وين راه حبيبنا ريمكا؟ عاد اعطيني اسمك خويا ريمكا، وين راه ريمكا؟ OK هاكا ريم tiret huit كا. ايوا اجوتيتو. شكون اللي حاب ناجوتيه تاني l'équipe يقول لي. نعاود نرجع ال live هكا. دي زاد بالخير، ها بالخير، واش بالخير؟ OK يا مو بالخير هالك. ما شكيت فيها نجاح، وعلى ما شكيت فيها نجاح خويا العزيز؟ وعلاه؟ ها تفاءلوا خيرا تجدوه normalement شايف. بصح انايا عباك شاني ندير؟ Je vise pas la communauté algérienne برك، راني نفيزي d'autres communautés، راني نفيزي la communauté française، anglaise، هني جزائري يا خويا مرحبا به. اللي عاوني يا خويا ديروه على العين والراس كما يقولوا، واللي ما عاونيش y a pas de problème يروح يعاون السعوديين وكذا منا من هيك. ابن سوريا. ابن سوريا وابن خلدون وكذا منا من هيك. Ça va مين زكي؟ Ça va الحمد لله، c'est bon ماركيتك خويا بالخير. ال casque واش بيه casque؟ Casque موراك؟ موراك casque او عندي. كاين casque واحد اخر T3 ولا كيف؟ Casque T1 T1 اما casque صح. ربي وليد السلام عليكم. ما كانش طريق، ما كانش دوك دو هذا. واه تاع الخليج عندهم محتوى. هيا OK، هيا bien، هيا bien. الخليج تاع عندهم محتوى، انا ما عنديش محتوى يا خويا العزيز، راك شايف انا ما عنديش محتوى الله غالب. انا كيما درت لكم 137 vidéos depuis 2004، 137 jeux depuis 2014، كيما درت لكم Evil Within الاول في الجزائر، كيما درت لكم اول live اللي هنا Battlegrounds في الجزائر Steam، كيما درت لكم Overwatch الاول في الجزائر، كيما درت لكم واحد يا ربي بالك ولا ما رانيش غلط، يا ربي هني يا ربي بالك راني داير واحد 50 jeux لهنا الاول في الجزائر، شاهدين كاع les youtubeurs عليا، منهم عادل، منهم علي، منهم مارياتشي، منهم بومب، منهم عقبه. ولينا هنا ماشي ملاح، الخارج هما اللي عندهم محتوى، هنا ما عندناش خويا العزيز، هني donc هنا ما عندناش، هنا ماشي ملاح، راك شايف؟ هني هنايا ما عندناش محتوى اخو، هنا ما نعرفوا والو الله غالب. فهمتي؟ دوكا كاين les anciens تاعنا اللي راهم في ال live اللي هنا، ميرسي عليهم، يعرفوا ارمين ويعرفوا من وقتاش وانا نجبد، وما كانش الدعم، ماشي محتوى ما كان. نهضر مع مول يوتيوب ماشي معاك. يا OK صح. Donc انت يا خويا العزيز ما عجبكش ال live قول لي ولا كيفاه؟ هنا ما نحوسو ما نصلحو والو. تحية الخليج. OK خويا العزيز، خويا العزيز عجبك ال live ولا ما عجبكش؟ قول لي عجبك ال live ولا ما عجبكش؟ نروح نصلي ونبي. الله يتقبل خويا العزيز. قول لي راكم تشوفوا يعني exemple كيف على عمي مر. السلام عليكم حبيبي، هضرتك باين. قول لي خويا قصة نجاح، عجبتك ال live ولا ما عجبك؟ ها؟ هضر، راني نهضر معاك. ايا live مليح ب qualité عيانه شوية. ايوا ما تزعفش برك. ايا OK، ايا OK. Donc خويا العزيز، اي عفسه متعلقه في الخليج تقدر تخليها عندك، ما تجيبهاش اللي عندي ال live. انا جزائري، تحب تعاوني اللهم بارك، ما تحبش تعاوني تقدر تروح خويا العزيز، نقولها لك من الاخر. OK، وقول لي باللي انا انسان يعني يجوا عندي الناس وما نقيمهمش ولا شي با، تقولوا عليا واش حبيتو. I don't fucking care, you know that. جودزيلا سلام حبيبي، لو كان راك دير gameplay ارمين، نضر ندير les gameplay خويا العزيز باها بيبجي، بصح نولي ندير les gameplay تاني، les jeux يجوك راني تانيك يا خو. Les jeux اللي درتهم انايا والله العلي العظيم غير واحد 50 jeux كيما درتهم انا الاول اللي درتهم هنا في الجزائر، فهمتني؟ Des youtubeurs شاهدين عليهم، des youtubeurs هنايا في الجزائر شاهدين عليهم. OK. اعطينا preuve نعاونك بها. ما عطانيش preuve، عندي la chaîne تاعي، ها ليك la preuve. دير حاجة تخليني نعاونك عليها، روح la chaîne تاعي. لا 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 لا، خليه خليه، روح la chaîne تاعي تصيب la preuve خويا العزيز. هذيك ما تزيدش تباني ولا فرازيكس ولا، خليه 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 خلي، ما توشي ما يحزنون. اني لا لا، خليه خليه، انا قلت له la preuve تاعي عندك قدامك la chaîne، روح شوف la chaîne، روح شوف la chaîne قدامك la chaîne تقدر تفيزيتيها، ماشي انا اللي نقول لك وري لك فلان وفلان وفلان، قدامك la chaîne، روح visiter وروح شوف، vérifie la date، surtout la date تاع chaque vidéo. هني. اوكا. vérifie les dates تاع chaque vidéo وبعد رجع لي بالخبر، قال لي ولا رانا ملاح ولا ماناش ملاح، parce que جاب لي ربي كاين صوالح راني دايرهم هني. User joined your channel. ماشي دايرينهم كاع الخليج، ما يعرفولهمش même pas، ما بالك ما عندهمش même pas les PC باش يمشوهم، donc غير calmer روحك سريع. صح. هني. numéro 1 واش يهدر؟ اوكي كار و M24 وين كان ارمي؟ PS Pro نلعبوا شغل راك شايف مع الجماعه، عندي كار، عندي. fois 4 شكون اللي يجيب؟ عندي PS Pro نلعبوا مع الجماعة شغل في les هكا مناسبات ولا ما عنديش انا في PC، كيما تلاقاو PS ولا فيفا. انا je préfère PS، بصح dernièrement نلعب plus فيفا، ما بايش عداوني الله غالب. يطلع عندك بالخلاص من الصباح انا نهضر وحدي او لا روحوا l'équipe. زاهينا normal يا حي، هاني زاهي. non انا حبيت انا انسان كي يجي كريتيكيني نحب. mais علاش la chaîne تاع la chaîne راهي ناقصه sub؟ what the fuck. الله غالب خويا العزيز. دوكا خويا كادر، خويا كادر ولا اي اخ واخت راهم في la chaîne دوكا، est-ce que راني داير يعني راني مقدم واش عليا نقدم، est-ce que يعني ما قصرتش في يعني في حق المشاهد؟ normalement انا بالنسبة ليا ما قصرتش، est-ce que قصرت نتوما؟ الله اعلم. est-ce que قصرت يعني في حقكم، ما نديرش les vidéos، ما نديرش les lives وكذا من هيك تقلب الطوموبيل. هيا صح. ميرسي خويا محمد امين، و merci aussi خونا كاين واحد subscribe قبلو، كاين واحد صبر تشوف خونا زكي، merci merci. خاصك غير تولي تلعب مليح parce que مزاكنو. ايوا ما عليك ماكش مقصر ارمي. ميرسي ليك خويا اسما. هاليك واحد قال لك ماهوش مقصر، وانتم l'équipe t'es marié مازال l'équipe. كيما البارح اكثر من 500 viewers باه كاين ما يلحق حتى 200 هاك. اي oui واش حدير؟ انا je pense بالنسبة ليا ما قصرتش، دخلت علينا غير انا علاه انت شكون؟ انا اللي حنبانيك دوكا من la chaîne تاعي. السلام عليكم، تهلا في روحك خويا العزيز. ايوا صح زيد. وشكون first sub عندك؟ les first sub تاعي، first sub تاعي c'est bien، first sub تاعي c'est bien زراكس. مازال يا عادي ما تقلبيش يرحم بابك، مازالني نتفكر. ايوا درنا لكم World War Z شريناها وكلش. انا عرفتك باش عرفتك يا تيرا وعفس. اصبر. في عباد اللي نعرفهم دوكا نعرفهم غير من World of Warcraft. عرفتوا فيها jeu اسمه World of Warcraft. من الاول ما كانش على بالي بلي جزائري باش تعرفوا، parce que World of Warcraft في بزاف les Français. donc جيت سقسيتو نشفالها، جيت سقسيتو قالوا لي بلي هذا جزائري، وكان انسان يعني vraiment معروف تماك في ال serveur، وكان عنده بزاف يعني bien stuffé وكلش. تعرفوا واش معناتها stuffé؟ شغل full 200 هاك شايف، full PV. ايوا صالح PV هاك شايف. bonne continuation frère، والله تستاهل. ميرسي عليك خويا كريم. mais انا عندي بزاف وانا نلعب les streams. اصبر راهو la zone عندي flare gun انا نفسخو. ايه عندك flare. ايه درنا gameplay Fort. واش هذه Fort؟ Fortnite je veux dire، Fortnite درت لكم واقع حتى دوكا زوج، درت لكم مرة تاني l'équipe، درت لكم مع شغل sponsorisé من عند الاخرين تاوعي، partenaire الاول اللي كان واسمهم فكرني يا ربي الاولين، صبروا تشوفوا دقيقة برك l'équipe، صح هكا باش نقراو شوية les messages. Donc youtubeur تاع الجزائر ما يقيموش les fans يا خويا، normalement خويا فوق الجبل بوموزي صح ماشي قايتك خويا العزيز. وين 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 وين؟ هاي والله راه في ال NW، في ال NW فوق الجبل 320 قد قد 320. في 320 فوق الجبل. او قاعد يفيزي على ال numéro 1. OK خويا بوموزي normalement كاين اللي quand même يقدروا، كاين اللي يقادروا شوية ويعني يعطوا يعني حق المتابع، désolé يعني كاين normalement. لا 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 parce que انا يا خويا العزيز لو كان تجي عندي ف la chaîne وكلش يا خويا نقرا ليك message تاوعك ونقيمك على العين والراس. ها كاين ولا ما كاش؟ ربي واش حبيت حاجة قليله برك اللي كاين خويا العزيز. donc هذيك حاجة قليله خويا بوموزي نتهلاو فيها ولا لا؟ لا خويا العزيز مانيش نقول لك زعما تهلا فيا، mais تهلا في العباد اللي يستاهلوا والله غير sérieux. même انا لو كان ما ننجحش خويا العزيز، انا حابين au moins واحد جزائري ينجح يا خويا، au moins يولي مشهور عالميا، واحد vraiment يستاهل. ماهوش يبانوا لي على بالك سموك تحتاجوه. drop ولا drop على بالي. شوفي ارمي راك تخدم بال OBS وشحال ينقص من ال performance؟ Bon performance ينقص لي انا pas mal، ينقص لي 15 في ال processeur هكا 15% من ال processeur. انا حبيت نعرف وين راهم يا اخو، راني مكونسونطري مع ال live و même temps راني في سمو. هذا واحد هاي قصدو. هاي والله على la gauche، هاي كيبا من ثلاثة. User was moved to your channel. هذا واحد صح. ساعة كما عدتش تفريت نوكا واحد ينوض صاحبه وين رايح. ما عليه ها بصح ما يكونش عنده gilet وكذا منا من هنا. لا قصدي تاع الفوقه، تاع الفوقه اللي نحو تيرو عليا à droite l'équipe. راني نشوف فيه جهة سموك، جهة سموك، جهة ال drop هذا. وين normal mais حاب نسقسيك على ماكش داير full HD parce que qualité عيانه. راني داير bitrate 2500 على بالك اليوتيوب راهو ينقص خويا العزيز. هنا يوتيوب ولا غير راهو ينقص. كان هنا l'équipe. هنا يوتيوب راهو ينقص، راني داير 2500 bitrate، لو كان زعما ندير لها في تويتش تخرج شابه، بصح هنايا ينقص. راني داير qualité 720 mais مع ال bitrate عباك اليوتيوب ولا ينقص واحد 500 bitrate، يعني تنقص لك grave qualité. الله غالب مع ال connexion اللي عندنا جيزي وكلش عندي connexion وحده. User was moved out of your channel. كيف مهبطين. هذاك واحد. À droite مهبطين. À droite راهم حاطين وين؟ هاو فيزي ال numéro. جبل الفوق. جبل 330 هكا. هاي والله. الله gauche. مازال ما بانوليش لا ميتيرو منا sincèrement على بالك. Moto. مجاو عندكم. هيليو. سموكيلو سموكيلو سموكيلو. سموك مزية قلت لك السموك كبير. راني سموكي. يعطيكم الصحة. المهم ارمين خويا ما تزعفش. Non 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 خلاص خسارة عليه. Non فرحت والله غير فرحت خويا العزيز، شغل على بالي بلي نتايا انسان على بالك بلي كاين des youtubeurs لهنا اللي يستاهلوا، ماشي كيما كاين شي عباد يقول لك ما كاينش العباد اللي يستاهلوا، راك شايف؟ والله ميرسي عليك خويا العزيز ومتشرفين. متشرفين، welcome في ال live خويا العزيز، والله ميرسي عليك. Désolé l'équipe، على بالكم بلي راهي concentré شوية في الاخر.